الصف التاسع. كتاب القومية، الوحدة التعليمية الثالثة، بعنوان الواقع العربي وآفاق تطوره. تقدمت مبادرة ضوء بصوت مرح عجيب. الدرس الرابع بعنوان منظمة التعاون الإسلامي. يغطي هذا التسجيل من الصفحة 74 إلى الصفحة 78، متضمنا حل أنشطة الوحدة. منظمة التعاون الإسلامي. إن التمسك بجوهر الإسلام بما يملكه من قيم ومبادئ سمحة يعد من أبرز الضمانات لتحرير المقدسات الدينية والإسهام مع العالم في تحقيق المساواة والسلام والرخاء للبشرية. لنبين أسباب قيام منظمة التعاون الإسلامي وأهم أهدافها، ولنتعرف دورها في الحفاظ على الثقافة العربية والدفاع عن قضايانا العادلة. المستند رقم 1 من كلمة الرئيس بشار الأسد في مؤتمر القمة الإسلامية الدوحة 13/3/2009 ميلادي: لا نستطيع تجاوز محاولة حرق المسجد الأقصى ومحاولات تهويد القدس المستمرة من خلال القضاء على معالمها الإسلامية والمسيحية، وتأكيد الصهاينة أنها عاصمة موحدة وأبدية لإسرائيل. من قراءتك المستندات حاول أن تبين: 1. غاية الصهاينة من أعمالهم التخريبية في فلسطين، وذلك للقضاء على معالمها الإسلامية والمسيحية ومحاولات تهويد القدس المستمرة والسيطرة على القدس كعاصمة أبدية للكيان الصهيوني. 2. هل يقع على عاتق العرب وحدهم حماية المقدسات الدينية؟ ولماذا؟ إن حماية المقدسات في فلسطين لا يقع على عاتق العرب وحدهم، بل هو بحاجة إلى دعم ومساندة العالم العربي والإسلامي والشرفاء في جميع أنحاء العالم، لأن المقدسات الدينية ليست ملك العرب وحدهم، بل تخص جميع شعوب العالم. أسباب قيام منظمة التعاون الإسلامي وأهدافها. تسعى الدول الإسلامية إلى تحقيق تضامنها وتعاونها من خلال منظمات للدفاع عن حقوقها وحماية مصالحها في المجالات شتى. وكان إحراق المسجد الأقصى عام 1969 من قبل الكيان الصهيوني الإرهابي دافعا للدول الإسلامية لتأسيس منظمة التعاون الإسلامي عام 1970 ميلادي للحفاظ على سلامة الأماكن المقدسة وحمايتها وإلغاء التفرقة العنصرية والقضاء على الاستعمار ودعم السلام والأمن الدوليين وتحقيق التعاون بين الدول الأعضاء في المجالات الاقتصادية والاجتماعية والثقافية والعلمية كافة. من مؤسسات منظمة التعاون الإسلامي: 1. القمة الإسلامية، تتألف من رؤساء الدول والحكومات في الدول الأعضاء، تجتمع مرة كل 3 سنوات. 2. مجلس وزراء خارجي، يجتمع بصفة دورية مرة كل عام. 3. الأمانة العامة للمنظمة، تنفذ القرارات الصادرة عن القمة الإسلامية. 4. اللجان الدائمة: ألف. لجنة القدس، ب. اللجنة الدائمة للإعلام والشؤون الثقافية، ت. اللجنة الدائمة للتعاون الاقتصادي والتجاري، ث. اللجنة الدائمة للتعاون العلمي والتكنولوجي. من قراءتك النص والمستند حاول أن تستنتج: 1. السبب المباشر لقيام المنظمة: نتيجة إحراق المسجد الأقصى من قبل الكيان الصهيوني. أهمية هذه المنظمة: للحفاظ على سلامة الأماكن المقدسة وحمايتها وإلغاء التفرقة العنصرية والقضاء على الاستعمار ودعم السلام والأمن الدوليين وتحقيق التعاون بين الدول الأعضاء في المجالات الاقتصادية والاجتماعية والثقافية والعلمية كافة. دور منظمة التعاون الإسلامي في الحفاظ على الثقافة العربية. تحقيقاً لأهداف منظمة التعاون الإسلامي، أنشئت المنظمة الإسلامية للتربية والعلوم والثقافة آيسيسكو، التي تسعى إلى نشر الثقافة الإسلامية ورعاية النشاط العلمي والتربوي وتعليم اللغة العربية ودعم برامج التعليم والتدريب التقني والتطبيقي وتشجيع الباحثين والمخترعين وإقامة جامعات ومعاهد ومؤسسات علمية وتقنية ودعم المنظمات العالمية التي تهتم بشؤون التربية والثقافة والعلوم. إن المنظمة الإسلامية للتربية والعلوم والثقافة آيسيسكو هي هيئة دولية تأسست عام 1980 ميلادي، مقرها مدينة الرباط، لغتها الأساسية العربية والإنجليزية والفرنسية. سؤال: استنتج أهمية منظمة الآيسيسكو. تسعى إلى نشر الثقافة الإسلامية ورعاية النشاط العلمي والتربوي وتعليم اللغة العربية
ودعم برامج التعليم والتدريب التقني والتطبيقي، وتشجيع الباحثين والمخترعين، وإقامة جامعات ومعاهد ومؤسسات علمية وتقنية، ودعم المنظمات العالمية التي الثقافة والعلوم. دور منظمة التعاون الإسلامي في الدفاع عن القضايا العربية. تعمل منظمة التعاون الإسلامي من خلال وكالاتها المتخصصة على تنظيم عدد من المؤتمرات والندوات في مدن عربية وأجنبية لتحقيق التواصل والحوار بين الثقافة الإسلامية وغيرها من الثقافات الأخرى، لخلق أرضية مشتركة وتصحيح صورة الإسلام التي تتعرض للتشويه، ومواجهة محاولات تشويه الشخصية الإسلامية. كما تدعم المنظمة الحقوق العربية بتأكيد حق الشعب العربي الفلسطيني في استعادة حقه وتحرير أراضيه، ومواجهة تهويد مدينة القدس الشريف، وفضح محاولات الصهاينة المستمرة طمس معالمها التاريخية والحضارية، وإنهاء الأعمال الإجرامية بحق الشعب العربي الفلسطيني. كما تؤكد المنظمة حق سوريا في إنهاء الاحتلال الإسرائيلي للجولان المحتل، ووقف الانتهاكات التي تمارس ضد أهله. مستند رقم 5 من البيان الختامي لمجلس وزراء خارجية منظمة التعاون الإسلامي دمشق 2009 ميلادي. أدان مجلس وزراء خارجية منظمة المؤتمر الإسلامي في بيانه الختامي الصادر عقب انتهاء أعمال دورته 36 التي انعقدت في دمشق الانتهاكات الإسرائيلية المستمرة لناحية فرض قوانينها وولايتها وإدارتها على الجولان السوري المحتل، واستمرارها في احتلال مزارع شبعة وتلال الكفر شوبا اللبنانية. كما أدان البيان الختامي جميع النشاطات والمنشآت النووية الإسرائيلي. ومن جهة ثانية طالب المؤتمر المجتمع الدولي بتحمل مسؤولياته في إلزام إسرائيل بتنفيذ قرارات الشرعية الدولية واحترام الأسس التي قامت عليها عملية السلام في مدريد طبقا لقراري مجلس الأمن رقم 242 و 338. وصيغة الأرض مقابل السلام لتحقيق سلام عادل وشامل. من قراءتك ما سبق، حاول أن تقترح إجراءات لتفعيل دور منظمة التعاون الإسلامي. دور سوريا في دعم جهود منظمة التعاون الإسلامي. أكدت سوريا في أثناء حضورها المؤتمرات أو استضافتها بعض المؤتمرات الإسلامية أهمية مواجهة الجرائم العدوانية التي ترتكبها الصهيونية بحق الشعب الفلسطيني، ونبهت العالم إلى خطورة قيام الصهاينة بالاستمرار بعمليات الاستيطان وسلب الأراضي من أصحابها العرب الفلسطينيين ومحاولة ترحيلهم بالقوة، وطالبت بمعاقبة إسرائيل لما تقوم به من خرق القانون الدولي لتنكرها متطلبات السلام وفك الحصار عن شعبنا في غزة. من قراءتك ما سبق، حاول أن تبين: 1. بعض الجرائم التي ارتكبتها الصهيونية بحق الشعب الفلسطيني. 2. مدى فعالية منظمة التعاون الإسلامي في وقف جرائم الكيان الصهيوني الإرهابي. انتهى الدرس. الأنشطة والتدريبات. 1. ضع إشارة صح أمام العبارة الصحيحة وإشارة غلط أمام العبارة الغلط مما يأتي: ألف. تعد منظمة التعاون الإسلامي إحدى منظمات هيئة الأمم المتحدة. غلط. ب. من أهداف منظمة التعاون الإسلامي إلغاء التفرقة العنصرية. صح. ت. تؤكد منظمة التعاون الإسلامي حق الشعب العربي الفلسطيني في استعادة أراضيه. صح. 2. علل ما يأتي: الدافع الأساسي لتشكيل منظمة التعاون الإسلامي نتيجة إحراق المسجد الأقصى من قبل الكيان الصهيوني، ولتحقيق التضامن والتعاون من خلال منظمات الدفاع عن حقوقها وحماية مصالحها في جميع المجالات. علل قيام منظمة التعاون الإسلامي بتنظيم عدد من المؤتمرات في مدن عربية وأجنبية لتحقيق التواصل والحوار بين الثقافة الإسلامية وغيرها من الثقافات الأخرى. 3. قارن بين أهداف منظمة التعاون الإسلامي والمنظمات الإسلامية للتربية والعلوم والثقافة. أهداف منظمة التعاون الإسلامي: الحفاظ على الأماكن المقدسة، إلغاء التفرقة العنصرية، دعم السلام والأمن الدوليين، تحقيق التعاون بين الدول الأعضاء في المجالات الاقتصادية والاجتماعية والثقافية والعلمية كافة. أهداف المنظمة الإسلامية للتربية والعلوم والثقافة: نشر الثقافة الإسلامية، رعاية النشاط العلمي والتربوي، تعليم اللغة العربية، دعم برامج التعليم والتدريب التقني والتطبيقي، تشجيع الباحثين والمخترعين، إقامة جامعات ومعاهد ومؤسسات علمية وتقنية، دعم المنظمات العالمية التي تهتم بشؤون التربية والثقافة والرعاية. وضح دور سوريا في دعم جهود منظمة التعاون الإسلامي.
بيّنت أهمية مواجهة الجرائم التي يرتكبها الصهاينة بحق الشعب الفلسطيني، ونبهت العالم إلى خطورة قيام الصهاينة بالاستمرار بعمليات الاستيطان وسلب الأراضي من الفلسطينيين، وطالبت سوريا بمعاقبة إسرائيل لما تقوم به من خرق للقانون الدولي لتنكرها متطلبات السلام العادل والشامل وفك الحصار عن شعبنا في غزة. أنشطة الوحدة وتدريباتها. السؤال الأول: ضع إشارة صح أمام العبارة الصحيحة وإشارة غلط أمام العبارة الغلط مما يأتي: التمسك بجوهر الإسلام من أبرز الضمانات لتحرير المقدسات الدينية. صح. السؤال الثاني: علل قيام منظمة التعاون الإسلامي نتيجة إحراق المسجد الأقصى من قبل الكيان الصهيوني، ولتحقيق التضامن والتعاون من خلال منظمات الدفاع عن حقوقها وحماية مصالحها في جميع المجالات. السؤال الثالث: أجب عن الأسئلة الآتية. بيّن منظمة التعاون الإسلامي في الحفاظ على الثقافة العربية والإسلامية، حيث قامت بإنشاء المنظمة الإسلامية للتربية والعلوم آيسيسكو ومقرها الرباط، حيث إن أهدافها هي نشر الثقافة الإسلامية، رعاية النشاط العلمي والتربوي، تعليم اللغة العربية، دعم برامج التعليم والتدريب التقني والتطبيقي، تشجيع الباحثين والمخترعين، إقامة جامعات ومعاهد ومؤسسات علمية وتقنية، دعم المنظمات العالمية التي تهتم بشؤون التربية والثقافة والعلوم، والحوار بين الثقافة الإسلامية وغيرها من الثقافات الأخرى، وخلق أرضية مشتركة وتصحيح صورة الإسلام، ومواجهة محاولات تشويه الشخصية الإسلامية. ما أوجه الشبه بين الجامعة العربية ومنظمة التعاون الإسلامي؟ تحقيق التعاون بين الدول الأعضاء في المجالات الاقتصادية والاجتماعية والثقافية والعلمية، وفض النزاعات بين الدول الأعضاء بالطرق السلمية، ومساندة الدول العربية غير المستقلة لإنجاز استقلالها.